مشكلتنا كبلد يعني، مشكلتنا حقيقة يعني حتى نكون منصفين، مشكلتنا لا من داعش ولا من القاعدة ولا من الأكراد ولا من المكونات الأخرى، مشكلتنا من ما يسمى بالائتلاف العراقي الموحد. واقع حال، وإلا هذا مدافر مال حكي وإعلام وسياسة ما لنا شغل فيه. المشكلة يم ذول الناس، هذول الناس الآن تستعرضهم بذهنك بلا مسميات، أي اسم يجي مع احترامنا لذواتهم الشخصية، أن شغلة ببيوتهم ونحترمهم كبشر كناس ذوات، لكن من حيث المسؤولية لو تستعرضهم بذهنك قبل 169 اللي هي الموسومة بالشمعة كانوا نكرات لو معروفين بالمجتمع العراقي، منو كان يعرفه؟ هسه متسمي لك واحد تعرفه، كنت انت ابن السماوه تعرف منو هذا ومنين وشنو شغله؟ منو اللي وصله؟ اللي وصله وعرفه للناس النجف، مو لو النجف. انا من الناس جعفر خادمكم، جيت هنا للسماوه وجيت للوركاء ورحت ناحيه المجد ورحت للخضر ورحت، مو رحت بس انا، جيت خادم لممثلي المرجعيه، لممثلي المرجعيات وفضلاء الحوزه وكبار العلماء. اجينا وصلنا الناس، وصلنا هذول للمسؤوليه، عرفناهم للناس ولا ما حد يعرفهم، ارقام نكره احنا ما نعرفهم، انا وياك عراقي ما اعرفهم.